سلام اميراتي، كي راكم؟ ان شاء الله تكونوا كاع ملاح وكامل بخير وانتم تشوفوا في la vidéo تاع اليوم. So الفيديو تاع اليوم جيت باش نعلن على مسابقة واللي اول مرة رايحة نديرها. راح يكون فيها ثلاثة تاع الفائزين، كل فائز راح يربح planner كهدية ويوصل حتى باب الدار بال thème اللي يبغيه، كان باغي planner BEM، planner بكالوريا، planner تنظيم، planner روتين، ويزيد يوصل حتى باب الدار. يعني بعد ما كنتو هبلتوني في les commentaires sur يوتيوب: نور ورينا كيفاش، نور كيفاش نخطو، نور كيفاش السعر تاعه، وين شريتيه، اللون تاعه، فقلت الهدايا نديرها planner. شروط المسابقة راهي جد سهله. تكونوا متابعيني sur يوتيوب، تكتبوا الاميرة الصغيرة ديزاد، تابعوني تما، تفعلوا زر الجرس باش يوصلكم كل ما هو جديد، ديروا like لهذا الفيديو، تكتبوا في التعليقات تم، وتقولوا لي من اي ولاية راكم تتابعوني، وتبارطاجيو يعني la vidéo لاكبر عدد من الناس، يعني باش هما تاني يشاركوا، يعني باش au même temps كما راكم تشاركوا ويعني وديروا les j'aime وديروا تعليقات، رايحة تزيد فرصة الربح تاعكم. فديروا max تعليقات، خلطوها، بارطاجيو، وعيطوا صحاباتكم، قولوا لهم. فيعني هذه هي. السحب راح يكون، يعني السحب تاع هاد المسابقة اللي درتها راح يكون كي نوصلوا 20 K sur يوتيوب. هذه هي، كي نوصلوا 20 K sur يوتيوب. نقول لكم روحوا شاركوا باش تربحوا planner، وصحة فطوركم.